ايه مين؟ لك شاطر تفرقع لحف تحشي بخدات ما؟ لا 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 لا، انت مخربط، انا مهندس مالي باللحف. لا لا، هي ما بدي اسمعها هون، هي لا لا بدي اسمعها انت وعم تاكل قتل شحطوك. لا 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 يا لك لا لك لا يا لك لا لا يا جماعة، لك لا مخربطين انتو. لك يا معلم اطلع لهوك. شو يا راضي؟ انت عرفت غلطك؟ طبعا طبعا خطأي واضح مثل عين الشمس يعني، بس انا كنت عم بقول اني كمواطن. انت مواطن بس ما لازم ترفس. رفس؟ ايه الكلام الفاضي واللعي اللي عم تلعيه شو بتسميه؟ ترفيس. اذا انتم شايفينه هيك ما حدا يحكي بعدكم. يعني عم تعترف بغلطك؟ اوف طبعا بعترف، شو بدكم؟ وندمان؟ انا قديش ندمان بحياتي، حاس حالي هي اكثر مرة فيها ندم. ورح تقدر تصلح غلطك؟ انا اكثر شغله حاببها هلا اني طعجه لخطئي، صلحه. انا كثير حبيتك ولهيك رح اعطيك فرصة كثير كبيرة كرمالك، كرمال تعيش مرتاح. هو سيدنا انا كنت عم رفس كرمال عيش مرتاح، بس يعني شكله كنت عم بالغ يعني، وكان معمي على قلبي. وبوعدك صلح كل اخطائي اول ما اطلع من هون فورا. بتحب تقول شيء قبل ما تودعنا؟ حابب اتشكركم بالنيابة عني وبالنيابة عن الجميع، نبعث لكم تحيات لأنه أنتم عم تتعبوا وعم بتساعدونا. أنا يعني أنا كنت برات السكة، هيك أنت مسك. شفت ما أحلاك يا راضي وأنت رضيان، الله يرضى عليك. الله معك يا ابني. يلا انزل، أنا صرت تحت البيت. ايوه اي اي. ولك شو بدك من عند الصبح؟ شو في؟ الوضع كتير منيح وما في شيء سيء وكل شيء من احسنه، والخدمات يا الله نحن شو منا على الفاضي، كل شيء منيح كل شيء منيح. لك مو فساد، حتى الفساد قطعوا له راسه. قطعوه؟ بتر، ما عاد في فساد بنوب. فانت شو ما بيقولوا لك بتقول ايه، اوعك تقول لا، الوضع كثير منيح. يلا انا بس حبيت اقول لك. لك تعال تعال هون بيت خالتي. بيت خالتك اوعك تروح لعندهم، بس قول ايه. ايه ايوه. شو عم بيصير معه؟ جن؟ العمى. لك انت وينك لهلا؟ وينك؟ قصة طويلة ومفيدة، قومي نجيب ولد. شو؟ هلا من الصبح بدنا نجيب ولاد، شو صار لك؟ ايه ايه هلا، ايه هلا هلا بدنا نجيب ولد. ايه؟ ايه قلت ايه؟ ايه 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 لك ما بصدق ما بصدق، انت عم تقول ايه؟ ما عاد فيني اقول غير ايه. ايه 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 عم تقول ايه؟ شو في؟ نحن لانه البلد بحاجتنا وبحاجة نجيب اولاد عشان تتعمر البلد. قال ايه؟ لك ايه بنعمر؟ تفضلي. ما بصدق انك عم تقول ايه؟ شو ابو الروب؟ لهون. مبسوط ان شاء الله؟ شدة وارجيلة تمام؟ ايه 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 كثير كثير ايه ايه مبسوط.